البنات، هوني حضرت لنا سباغيتي باش نحب نحطها معاكم. هي طويلة كيف ما تشوفوا يعني. ضربت الوحدة نتاع الكاميرا، مش مشكل، المفيد ما تحتش، قاعدين تشوفوا كهو. شنو باش نعملو هوني؟ طابت لنا الصوص اللي عملناها مع بعضنا، شفنا اش حطينا فيها، ساهله ما فيها حتى شيء، اما بنينه البنات، الحق بنينه، ريحتها فوحت الدنيا كلها. هذه اللي طابت لنا باللحم المفروم، باش نحط انا فوقها. شفتوا مزينهم الطريف نتاع الفلفل والواحد، يعني يعطيونا نكهة في نفس الوقت. منها نكهة. وعندنا جبن مرحي هوني زاده، نحطو شوية جبن مرحي فوق منها. ندورو بيها، ولادي هكا يحبوها، ودي بنينه تشره البنات، صدقوني والله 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 بنينه، ما تخيروا عليها حتى شيء. انا واحدة من الناس يعني ما نحبهاش هكا، انا نحبها بلاش حتى شيء، يعني تعجبني بلاش حتى شيء. ما زالت عندي الصوص، يحبوا يزيدوا فوق منها يزيدوا، هما احرار. عندي هوني وريقة نعناع نحطوها في الوسط زيننا. باش تعطينا منظر. وهذا هو الطبق متاعنا البنات، ان شاء الله يعجبكم. هذه السباغيتيس باللحم المفروم عملناها مع بعضنا، ان شاء الله عجبتكم وصفة اليوم. بقى لي نقول لكم كان باي باي، وراكم ديما في القلب، ونتعداو كيفاش عملنا الصوص هذا. اهلا وسهلا اصدقائي، شنو حوالكم؟ لاباس عليكم؟ اليوم شنو باش نقول لكم؟ اليوم باش نطيبوا حاجة خفيفة خفيفة خفيفة، ما تتكلف حتى شيء، كيف العادة ميسون. حتى اذا كان ما عنديش وصفه كبيرة باش نشاركها معاكم، نولي نشارك معاكم حتى فطوري العادي، يعني ما نخبي عليكم حتى شيء. OK باهي، انا باش نعمل سباغيتيس على طريقتي نتاع اللحم المفروم. على كل تو نوريكم يعني شنو اللي باش نعمل. هوني خديت طنجره صغيرة، حطيت فيها شوية زيت زيتونه، موتي عليها النار خاطر باش ما يتحرقناش زيت زيتونه. زيت زيتونه يعني تعرفوا ما يتقلاش فيه. على كل عملت حكيت 4 سنينات ثوم ومعاها شوية بصل مقصوص طريفات، هو الاولاني باش نحطوه هوني. هذايا باش نبدا نقلي فيه شوية. مش نخليوه حتى نحرقوا الدنيا كلها، OK شوية شوية. شوف هذا هبط شوية ببلاش، وحتى كي تخليوه سليح يعني ماهوش اللي تهش تهش تهش، باش نحطوا معاه اللحم المفروم، يعني يساعدنا يحل لنا اللحم المفروم. OK انا باش نعمل صلصه كبيرة، تعرفوا علاش؟ على خاطر ولادي هما اللي يحبوا بالمفروم. انا باش نعمل يعني طريقتين، العادي باش نعمل العادي، باش نعمل بالمفروم، مقرونة عادية كذابه ومقرونه بالمفروم، يعني اللي بالمفروم يحبوها ولادي لهم هما، يعني عملت كمية صغيرة لهم هما، بس خليني نشاركها معاكم. شفتوا البصل كي يبدا هكا طريفات يعاوننا باش نحلوا اللحم المفروم. بجنبنا تشوفوا يعني الطنجره هذيا حطيت فيها الملح حاشاكم، وباش نسمط فيها المقرونه spaghettis. OK، نكمل نخليه يتقلى في عقله في راحته وتابعوا معايا. هوني كيف ما تشوفوا حطينا les spaghettis على طولها هكايا، ما قسمتهاش في اثنين، خليتها على طولها. هوني شفتوا يعني الثوم والبصل واللحم مفروم. شنو باش نعملو توا؟ باش نفوحو، ناخدو شوية ملح، استانستو بيا البنات الملح نحطو كان يعني على يديا باش نعرف انا الكمية. شوية ملح، شوية فلفل احمر، نحط شوية كوري. يعجبني برشا في الماكل الكل سبحان الله، يعني ما يغيرش الطعم، ولكن انا يعجبني برشا. هوني نحطوا شوية فلفل اكحل، نجمو توا نحطو كل شيء. هذا فوحناه فينا بسطنته، يعني باين ما نزيدوش حتى شوية، خاطر تبارك الله حطيت فيه برشا ثوم والبصل هكا هو، يعني هو déjà بالثوم والبصل عنده القيمة نتاعو. باهي هوني شنو باش نزيد نحط معاه ونخليه يطيب براحته. هوني عندي شوية فلفل احمر وفلفل احمر وفلفل اخضر، قصيتهم طريفات زاده نحطو معاهم. شفتوا المقرونه يعني حطيتها على طولها تمشي وتهبط وحدها، يعني توا كيف تهبط نحركها. نخلي انا الفلفل اللي حطيته نخليه يزيد يتهش شوية. وهوني باش نحرك المقرونه نتاعي الباستا ونتقابلوا مع بعض. وقاعدة تغلي على راحتها. توا شنو باش نعمل؟ توا باش نصبو طوماطي، هوني طوماطي فريتو، نخلطها كيف كيف، ندخل كل شيء في بعضه. ريحتها بنينه البنات، بنينه تشرب. هذيا لولادي خاطر يحبوا باللحم مفروم، وانا يعني كان شتيت spaghettis نحبها يعني بلاش حتى شيء، لا لحم لا دجاج لا حتى شيء، نحبها كذابه، تعجبني كذابه، عمري ما نحب ناكلها بحاجة. وهذايا يعني لولادي خاطر هما حبوا هكا. على كل نخليوها تغلي براحتها، وقت نشوفوها هكا بدات باش تشيح شوية نصبوا لها قطيره ماء ونخليوها تزيد تغلي غلوه باهيه. وغادي عندنا المقرونه قاعدة تتسمط، من بعد نصفيها ونتقابلوا ان شاء الله كيفاش نعملوا الطبق اليوم تاع ال spaghettis باللحم المفروم والجبن ان شاء الله. ال spaghettis باش نحب نحطها معاكم. هي طويلة كيف ما تشوفوا يعني. ضربت الوحدة نتاع الكاميرا، مش مشكل، المفيد ما طاحتش، قاعدين تشوفوا هكا. شنو باش نعملو هوني؟ طابت لنا الصوص اللي عملناها مع بعضنا، شفنا اش حطينا فيها، ساهله ما فيها حتى شيء. انا بنينه البنات الحق، بنينه ريحتها فوحت الدنيا كلها. هذه اللي طابت لنا باللحم المفروم باش نحط انا فوقها. شفتوا مازينهم الطريف نتاع الفلفل والواحد، يعني يعطيونا نكهة في نفس الوقت. منها نكهة. وعندنا جبن مرحي هوني زاده، نحطو شوية جبن مرحي فوق منها. ندورو بيها، ولادي هكا يحبوها. ودي بنينه تشره البنات، صدقوني والله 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 بنينه، ما تخيروا عليها حتى شيء. انا واحدة من الناس يعني ما نحبهاش هكا، انا نحبها بلاش حتى شيء، يعني تعجبني بلاش حتى شيء. ما زالت عندي الصوص، يحبوا يزيدوا فوق منها يزيدوا هما احرار. عندي هوني وريقه نعناع نحطوها في الوسط زي منا. باش تعطينا منظر. وهذا هو الطبق متاعي.